تسلل ولا hors-jeu ولا offside، القانون ديال الكره غادي يتبدل. والفيفا عندهم اجتماع نهار 20 جونفي 2026 باش يدرسوا القانون الجديد. القانون ديال ال offside تطبق في كره عام 1863 في انجلترا، ومن ديك الوقت وحنا خدامين على هذا القانون وتيطراو عليه تعديلات حتى العام 2018. الفيفا غادا تزيد تصعب ال offside. الا بقيتو شوية عاقلين، في 2016 بدات التجربة ديال الفار، وفي كأس العالم روسيا 2018 رسميا بداو كيرجعوا للفار باش يتاكدوا من الاخطاء، وخصوصا ال offside. الكاميرات والعبار بالمليمتر، ولا غير شوية من الجسم ديالك داخل في ال offside الحكم تيلغي الهدف. هادشي اللي غادي يخلي الفيفا تعيد النظر في القانون ديال ال offside وغادا دير عليه واحد التعديلات. وهذا هو الاقتراح اللي تقدم به ارسن فينغر للفيفا باش يتعدل القانون ديال ال offside ويولي على هذا الشكل.